الله يا ابو اسد، قال له لجلك لطول النار وما يهمنا حربا، واللي عادونك يا ابو اسد نزرع في صدورهم حربا. اهل الوفا من فوت كرمالهم حربا، من يوم شفتك ترى حبك بقلبي عمر، وحلفت ابقى بظهرك سيف ما بقى لي عمر، يدلل ما دمت وياي لا تخشى لزيد وعمر، من ملكت القلب وانت اصبحت حربا. يلا حياك ابو اسد الغالي.